حزني طال يا أهل الله ونبي كم بابي حتيرك والشمر زي خيمة احترقتي ودار اشعيدها وياكم النار كم قبرين هدم فوق الوطية ايدك كم قبرين هدم فوق ليش أهل الله ضدهم تمشي الأيام ويضحون بسترهم باب وخيام ليش الناس تروى وتعطش أيتام وضعن أشرف عشيرة يبات بالشام ليش أهل الله يتهدم قبرهم ونار الباب تتبع أثرهم حسرات لهم هواي بين النار والماي ناري وماي طارهن أذية كم قبرين هدم فوق الوطي قولها كم قبرين هدم عندك كم قبرين هدم اويلا حيرة الزهرة لمن تبكي وتنوح او كل قاعد تحلى تخضر جروح حرقت باب عدها وعدها مذبوح اوضع ما بيهج فيلو ويا من يروح النار تروح كل من عند غيرة وكل من ينتمي لهاي العشيرة ان كان تريد الاسباب كلها بذمة الباب واصحاب السقيفة ساعدي ايدك كم قبرين هدم كم قبرين هدم لا تنشد علي يا ام الحسن وين يا مرقد الصايا الونين الهدم اربع مراقد تهمل العين يا بمن ينزف ضلحت نادي حسين ماكو مصيبة ما تلقاها بيها ويا باب اليشب يحرق ايديها صار الباب الله ازقد تونس من اشوف ايدك مرفوعة وتعزي فاطمة هالليلة يلا يا الله ايدك وياي صار الباب بابين صار الباب بيبان نوبة يصير صيوان نوبة يصير رطمة بخدر وقية كم قبرين هدم فوق الوطية كم قبر انهدم للموفق احمد الهلباوي يا بيام الدار بيها كم قلب ذاب وراها اربع مراقد صار تراب اخير مصيبة بس مو آخر مصاب بدت من شبة والنيران على الباب يا زهرة من الباب بدت السقيفة من الباب بدت داعش من الباب بدت هي المصائب رأيت الدنيا آخر مصيبة بس مو آخر مصاب بدت من شابة والنيران على الباب
ريت الدنيا مخسوفة بأهلها حرقة وباب دين العصمة كلها كم معصوم مظلوم داسة وعتبة القوم مثل ما داسة واعتاب رزقية كم قبرين هدم فوق الوطية كم قبرين هدم. يلا جميعا نقول وياي عظم الله أجرك فاطمة عظم الله رحم الله من نادى يا الله عظم الله أوف. اسمع اسمع يا الموالي صحيح النار هضمت فاطمة هواي صحيح النار هضمت فاطمة هواي بس الفت قلبها لوعة الماي من وصلت لبنات ندها بهداي اقعد يا ابني اقعد واشرب الماي اقعد يا ابني يا بعد عناي ليش الماي ما بلل وريدك وين تلتزقي عيد وانا الله بيدك ورضيعه موسد حذاه زاد الماي نار وآه